السلام عليكم. ان شاء الله النهارده مع بعض هنعمل بسله بطريقتي. المكونات بتاعتنا بصل، توم، انا مقطعه التوم، وهحتاج حوالي معلقه صلصه صغيره، معلقه صلصه يعني، والبسله طبعا دي بسله مجمده وبطاطس وجزر، دي بطاطسايه واحده ودي جزره واحده. اول حاجه هبتدي اعملها هحط الزيت في الحله كده. انا حطيت الزيت، هجيب البصل واحطه. حطيت البصل وهحط معاه الثوم، هقلبهم كويس. البصل والثوم خدوا لون. هبتدي بقى احط الصلصه كده. حطيت الصلصه وسبتها حوالي دقيقتين تتسبك. هبتدي بقى احط بقيه المكونات، البسله والبطاطس والجزر. حطيت البسله والجزر والبطاطس. طبعا في بيقولوا ايه، حطوا البسله والجزر ونسيب البطاطس في الاخر، بس البسله ديت نوعها كويس، بتستوي بسرعه، تاخد حوالي 7 أو 8 دقايق سوا، والجزر برضو يعني كلهم هيستووا مع بعض كده. هنقلبهم كويس وبعدين نحط الشوربه. كده انا حطيت الشوربه طبعا عليها ملح وبهارات وفلفل وكمون وكل حاجه، فهي جاهزه يا دوب احط عليها الشوربه بس. فاحنا ناخد بالنا ان الشوربه يبقى محطوط عليها محطوط عليها ملح، وهسيبها حوالي من 10 لربع ساعه تستوي، وان شاء الله هوريها لكم لما تستوي. ده شكل البسله بعد ما استوت، ده شكلها، وان شاء الله تعجبكم. اذا عجبك الفيديو اضغطي لايك وشير واشتركي في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.